تفضل مرة اخرى. زياد، معنا الحارس، حارس ألق اليوم هو نذير المياغري. نذير، قبل كل شيء يظهر لي نتيجة ايجابية للوداد الرياضي، تعادل هنا في ملعب المنزه. بطبيعة الحال فنتيجة 0-0 فهي نتيجة ايجابية بحكم ان جبنا مدرب جديد وتشكيله جديده، يعني المدرب باقي ما لقاش التشكيلة 100%، وان شاء الله في المقابلة ديال العودة غتكون هي الحاسمه، وان شاء الله نقولوا الكلمة ديالنا هناك في المغرب. نذير المياغري قاعد يدافع برشا على الوداد الرياضي في البطولة ولا اليوم ضد النادي الافريقي، مردود متميز، لكن اليوم شفناك ضيعت برشا وقت يعني. الكل تعرف على ان الكاس الافريقية يعني خاصك تكون شوية ديال الخبره، والحمد لله فتضييع الوقت هي من السلبيات، من زعما كي تنقولوا في الكره، داخله في نطاق الكره، ونتيجة 0-0 فهي نتيجة ايجابية لنا، وان شاء الله في المغرب نقولوا كلمة. في مباراة المغرب يعني كيفاش تكون الوداد الرياضي، كيفاش يقدم المردود نتاعو؟ في المغرب غتشوف اجواء اخرى وغتشوف الجمهور حاضره، رغم ان الجمهور التونسي كان حاضر بكثرة وساند الفريق ديالو، فكذلك احنا في المغرب عندنا جمهور قوي وهو اللي تيدعمنا، وان شاء الله غادي نهدوا له الفوز في المغرب، وشكرا. شكرا لك زياد. كان هذا نذير المياغري حارس الوداد.